live ولا ال live؟ قلب. واش لا. رقم 3. واش راه partager ولا باش نهضروا واحد القضية نوضحي واحد الامور الخوت، غادي نسدوا هاد المسالة هادي. هادي في الخوت غادي نهضر فيه بزاف وما غاديش نعاود نهضر، غنهضر وني partagez الخوت au max، au max مع صحابكم، partagez au max، au max، au max، كلشي الخوت ي partager. يلا الاخوان كلكم بغيتكم تبارطاجيو هاد ال live هذا، لحقاش الخوت غادي نهضر بخصوص بزاف الناس خوتي كيهضروا وكذا ما عارفين والو، تيرقزوا تيركبوا فوق الامواج، تيتلحوا بلا slip كيما كيقول المثل ديالنا المغربي، كيتلح بنادم بلا slip، ما عارف والو، على باغي يدخل غير الفلوس، باغي غير هذا، باغي هذا، ما عارفين والو الاخوان. الموضوع على مديت محور، حنا ما غاديش نسبقوا الاحداث، غادي نهضروا خوتي étape par étape. حنايا ما غاديش نغوتو، ما غاديش كندافعوا على الاطروحه ديالنا بواحد الشكل اللي هو ايجابي وزوين وما فيها حتى شي عيب. هانيه نتوما تقدروا تكونوا خوتي، نتوما متفرجين، ال public اصلا كيبقى عند باش نبداو نقطة الانطلاق الخوت، ال public اخوتي كيبقى à part، ال public كيبقى à part، نتوما ما عليكم والو، ما عندكم حتى شي داخل، كتفهموني اخوتي؟ نتوما ما عليكم حتى شي داخل، donc بعد ما خصوش يبقى يدخلكم الخوت في هادشي هذا. ما علينا، نبداو القصة ديالنا الاخوان كيفاش طرات وكيفاش بدات. وصلنا ل 10,000 غادي نبداو وغادي نهضروا في هادشي هذا كامل الاخوان من الاول حتى الاخر، باش بعد ما يبقاش يكثر الهضرة ويبقى يهضر، حيت ما عارفينش بزاف د الحوايج. ومني هما نطقوا وبداو كيهضروا، حنا الاخوان غادي نهضروا غادي نوضحوا كلشي وكيفاش ال plan طرا من A jusqu'à Z. Donc اخوان نتوما ما تسبقوش الامور، اللي بغى يضحك يضحك، اللي بغى نتوما الخوت كتبقاو public متفرجين، عندكم حق الانتقاد في les commentaires. إيه هما حاجة واحدة ما خصهمش يتحولوا للواقع وصافي. نتوما الاخوان كتبقاو à part، وغادي نهضروا على بزاف الناس وعلى بزاف ديال الحوايج كيطراو، وماشي مشكل. يلاه بارطاجيو هاد ال live هذا وسكرينيوه وريكورديوه الخوت الا كان عندكم شك عزيز، باش بنادم الا كانت شي في الدين ديالو ولا الفكر ديالو شي فكرة غلطه يصحها وصافي، نبينا عليه السلام ونسدو الامر ونسدو الموضوع ديالنا الاخوان. بسم الله نبداو القصة ديالنا. 10,000 غادي نبداو، يلا بارطاجيو الاخوان، بارطاجيو بزاف الاخوان. الحق هذا ما حاملينيش نطلع في هذا ال live هذا وغادي نهضر، mais واخا هكاك غادي نهضر وغادي نوضح بزاف الامور. ضربات 10. المهم نبداو الاخوان. السيد هاد الصباح هذا كان فجأة خارج فيديو بالوجه ديالو مكشوف تيهضر، غادي نعاود ما غاديش نكتب، اقسم بالله خوتي ما غادي نكتب، نهضر نيشان. بوجه ديالو مكشوف كيقول لكم انا كدا هادوك الشكاح خوه لعب joueur الحسنيه هادي ايوب رضوان، كيجبد الدراري اللي كانوا تما. ما علينا واخا هذا نكونوا واضحين. المهم الاخوان باش نبداو، هاد السيد هذا كنا حنايا كان عندنا السيد بعدا اللي كيهضر هذاك الاخوان ما كاري نا ما درنا والو، هذاك السيد ما كانش، ما عمرنا شفنا هذاك السيد وجهه، ما عمرنا شفنا وجهه. الدراري اللي كانوا كاريين من الاخر كان ايوب رضوان والدري اللي لعب joueur الحسني، هما اللي كانوا كاريين. شكون اللي كتكاري لهم؟ كتكاري لهم واحد السيدة تما، لا والو والو، كتكاري لهم واحد السيدة، كتكاري لهم اخوان واحد السيدة سميتها حبيبه، باش نكونوا واضحين. السيدة اللي كانت كاريه الدراري سميتها حبيبه، شوف باش ما كثروش الهضرة، كتسمعوني اخوان؟ السيدة اللي كانت كاريه سميتها حبيبه، هي اللي كانت كاريه لهم، باش نكونوا واضحين. الناس اللي كيكريو في مارينا غادي يكونوا كيعرفوا هاد المراة هادي. داك السيد حنا مع وصلنا قلنا لهم شنو الدراري، قال لك غادي نديروا، هما كانوا déjà كراو خلصوها اللي عطاوها، قال لك غادي نديروا بخير ça va بخير دي دي جي صافي جدو الدراري الدار غنجلسوا كاملين مجموعين غادي نديروا la paille ديالنا. جينا دخلنا الخوت جلسنا طق، جينا عطينا الدراري la paille ديالنا كدا جالسين. واش كاين الاخوان اي عقل بنادم كيكري بلا la carte nationale؟ هادي ما كايناش. الا انت اللي كتقول كارينا خصك تشد مع الناس. حنا اصلا الخوت حنا ما كناش كاينين، يلا جينا الدقة الاولى لقينا الدراري كريم عند حبيب، حنا جينا سكننا معاهم مرحبا بكم، جينا جلسنا. اللي كيقول لك حنا هربنا ولا ما معنا appel vidéo، انا واضح في هذا ال live هذا باش حقاش الناس اللي كيبغيونا وكيتبعونا كيبغيو يتنوروا الدين ديالهم ويبغيو يعرفوا شنو كاين، من حقهم. هذا خصو يتربى. قال لك اخوان حنا هربنا، انا نشرح لكم كلشي من الاول حتى للاخر، ما غادي نزيد عليكم والله ما نقص. جينا اخوان دخلنا لقينا الدراري كاينين عند حبيبه، خلصوها داكشي اللي خلصوها. شي يوم كانوا مخلصين الاخوان يومين، بقات يومين، ديك اليومين قال الدري يومين انا عطيت جبت، كنا كاينين 600 درهم، 600 واش كنا كاينين، عطينا 300 درهم. لا شكون اللي عطا؟ عطا 300 درهم الدري اللي كان معنا، الدري ديال les joueurs وايوب والدراري، عطا 300 درهم. خلصنا النهار الثالث، النهار الرابع كتجي فينا دا حسي بالعشيه، جات عندنا قالت لنا الو فين راكم؟ قلنا لها اجي مرحبا بك دخلي، كاين الكاميرا يا اخوان ما نهضروش، اجي ريحي معنا غادي نضربوا غادي نضحكوا ونشطوا ونديروا buzz عادي، غادي نجيبوا نزار. جبنا عيطنا لنزار قلنا له الو نزار اجي نوجدوا لك مفاجاة فاش جينا هذا كذا كذا، نبداو داك الشيء ضاحكين ناشطين خالقينا بنادم. donc سير راه حاقد عليك وتيجمع لك في هذا الشيء هذا مزيان، تا يجمع لك شنو كاين. جينا فرشنا المسائل قدينا، دخلت ندى بدينا كنضحكوا oui تصفيقات حرك وشي هو هذاك. والله خويا لا خلصنا، جات ندى قالت لك صافي نزيدو هاد النهار هذا، عطينا 300 درهم، عطات الاخر 300 درهم بقينا جالسين. لا غديت غادي نمشيو بحالنا، قال لك الساروج ما الساروج. انا صافي مشيت جبنا دوك الشوانط كبنا عمر المسائل قدام ديك حبيبه، وديك حبيبه كانت تما نهار اللي قبل منه تما فين غادي يشوفوا مثلا اليوم الخوت كرينا زدنا غدا غادي يشوفوا البارح فين تصور معايا، قال لي خويا بغيت نتصور معاك هذا السيد اللي كيقول لك وحده نديرو محتوى والكاميرات كاينين، اقسم بالله العظيم انا وحبيبه كنضحكوا ديك كتكرينا، قلت له واش كتصور انت هذا؟ قال لك كنموت على هاد الدريه انا عزيز عليا، وهو يكذبني ويبرقني، اقسم بالله العلي العظيم قسما بالله. انتم الاخوان يبرقني هاد السيد هادي اللي كنت كنزيد ولا كنقص، يجي يطلع ويبرقني. انا جيكم الخوت الهضرة قال لي نتصوروا ضحكوا خرجت فين خارج الاخوان كنت كنقصي الحوت ما كانوش الدراري، ها اللي مشى يجيب الشوط من هنا. خوتي كانت نازله في ذاك الاوتيل ديال اركانو، عطات لسيمو ال contact قالت عفاك اخويا راه معايا البنية عفاك جيب لي الطوموبيل. مشى الدري وصلوا، جينا خوت كناكل الحوت كيعيطوا لي كيقول لي الو راه شكح راه ضرب هاد الدريه. جيت تي كيعاودوا لي قال لك لا واس اخوان ما كاين لا كرا لا والو، هو ما كان كارينا ما حتى حاجة. حنا الساروج قال لك اللي طرا لهم مشكل به هي الساروج، واش تلفلهم الساروج ولا ما نعرف، قال لهم لا واه الساروج ما الساروج. وهما دوك les gardiens كاملين دمارينا شادين ويضربوا بالحق، لحقاش ما ضرب بالحق راه كاين الكاميرا، donc ما كانوش كاميرات تما خدامين، donc راه ما يمكنش مارينا على قدا وكاميرا. دابا حنا ما كنطالبوا بوالو، قلتي انت الاقوال ديالنا، قلنا حنا الاقوال ديالنا يرجعوا الناس للفار، الفار هكا الفار راه كاين الاخوان الفار يرجعوا له ويشوفوه. الا كنا حنا كنكذبوا ولا كنزيدوا شي حاجة من عقلنا ولا لا، كاينين الكاميرات. جي نتايا قال لك اسيدي هز، قال لك حديده ضربها للنيف ولا ما نعرف، قال لك بغي نضرب الشكح ولا اخوه، فين كنت انايا؟ دابا انت كتكذب. دابا حنا بغينا نصلحوا لك الجرة معاها، نقولوا لها الله يسامح وما طرا والو، الله يرحم الوالدين، يقدر يكون خدام على عائلة كذا. اقسم بالله يجي عند ال message قلت لك شكح صافي سير الله يسامح هذا، اقسم كنشكح وهذا وهذا وانا هادي وانا خوتي نعترف وهذا، انا صافي بقى فيا اقسم بالله. انا هادشي قلت صافي نمشي عندها نوقف عليها ونقول لها شنو والو نبينا السلام. فجاة كتفاجئ كيقول لك الشكح بغي، قال لك هزيتي يدي وما كانش خوادري ما كان حتى واحد. السيد فاش ضربوه فاش ضرب هو هذا، هما راه دخلوه للدار 23، الدار 23 فين كنا كارين، داو دخلوه وخلاوه تما. هادشي اللي طرا، جاو البوليس داروا المعاينة ديالهم، داروا الخدمة ديالهم، صافي هادشي اللي كاين. دابا داز هكاك داز السلمى الله يسلم، جا قال لك لا هكذا. اخوان هادشي اللي كاين وما يبقاش يكذب عليكم بنادم، ما يبقاش يقول لكم شي حاجة. المهم الاخوان هادشي اللي كاين وبخلاصه القول، وبنادم ما بقاش يزيد الهضرة وصافي. وقال لك عند الفوري يبان الحساب، راه كاينين الكاميرات الاخوان، حنا يرجعوا للكاميرات وصافي. هذا سلام واش بصح ضربوهم اخويا، ضربون هذا وهادي راه اعترف، قال لهم انا اعترفت، قال لهم راني ضربت هذا normal. منو لي اخويا انا هادشي، انا هادشي اللي شفنا، هي كتبقى تحمل المسؤولية ديالها، تسمح له ما تسمح له الشغل هذاك، حيت ماشي اللي مضرور وماشي اللي معني بالامر، ماشي اللي تضربت، كون اللي تضربت غتصرف التصرف ديالي. كيقول لك كذا كذا نقول لهم الله يسامح وما طرا والو، mais ماشي انا اللي مضرور اخوتي، ما غاديش نتدخل. وشكرا لكم بزاف وجينا نوضح.